السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتي كوكتيل ابتسام صلاح. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحلى حلبسة النهاردة هناكلها وهنعملها بكل سهولة. جبنا كده حوالي ربع كيلو من حمص الشام متنقي ونضيف وزي الفل. هناخد حمص الشام بتاعنا وهنحطه في بولة عندنا كده كبيرة علشان هنبدأ نغسل حمص الشام بتاعنا ونحضره. ما شاء الله حاجة كده جميلة وفاخر من الآخر. كده غسلنا حمص الشام بتاعنا وهنبدأ بقى ننقعه في شوية من المية. هننقع حمص الشام ده ضروري جدا، وأهم حاجة ان احنا هننقعه حوالي 12 ساعة. لو عايزة تنقعيه اكتر من كده براحتك، ممكن تنقعيه اكتر من 12 ساعة. هنحط له مية كتير جدا عشان يقدر يشرب المية براحته وينفش ويبقى طري كده وجميل ولذيذ. واي حاجة فيه مش مظبوطة هتطفو على وش المية لو فاتتنا في النقاوة. هنقفل كده الغطا وبعد 12 ساعة هنفتح عليه، هنبص نلاقي فيه شوية من الرغاوي كده البيضاء. تمام. وهنلاقي الحمص نفش معانا ولونه اختلف معانا. هنبدأ نصفي حمص الشام ونحطه في الحلة بعد ما نشطفه شطفتين، وهنبدأ نزود الحلة بتاعتنا مية من الحنفية زي ما انتوا شايفين، ونجري بسرعة على البوتاجاز ونسلق حمص الشام. بعد ما يتسلق حمص الشام زي ما انتوا شايفين كده، هناخد حمص الشام بتاعنا ونصفيه من المية اللي احنا سلقناها فيه. احنا مش هنستعمل مية السلق في الأكل، احنا هنصفيه وهنشطفه كويس، وهنشطف الحلة بتاعتنا اللي احنا ممكن نستعملها في تجهيز حمص الشام. بعد كده هناخد طماطمايه ونضربها في الخلاط بتاعنا، طماطمايه واحدة، وهناخد مقدار الملح اللي احنا حابينه على حسب رغبتك، وهنزود الملح ده مية، وهننزل بالمية دي بحمص الشام على حسب ما انت عايزة. طبعا لو هتعملي كميتك كلها مفيش مشكلة، لو هتعملي نصها مفيش مشكلة، بس هنبدأ نضيف الطماطمايه المضروبة في الخلاط، وهنحط الحمص على حسب ما احنا عايزين نعمل قد ايه من الكوبايات بتاعت حمص الشام. طيب لو ما عندناش بقى طماطم طبيعي، انا الطماطم الطبيعية دي حطيتها كده من غير ما اصفيها، انا حطيتها بقشرها وضربتها في الخلاط. تمام. وحطيت كده حمص الشام وهبدأ اغليها غلوتين على بعض او 3 لحد لما ريحتها تبقى جميلة كده وطعمها يبقى مظبوط. بعد ما هنغلي كده حمص الشام زي ما انتوا شايفين ما شاء الله، دي كده الطماطم الطبيعية. طب لو ما عندناش طماطم طبيعية او لو مش حابين الطماطم الطبيعية، هتحطي معلقة من صلصة من اي نوع انت بتحبيها. اي برطمان صلصة انت بتشتريه هتاخدي منه معلقة وهتستعمليها مع حمص الشام. في اضافات تانية بنحطها على الحمص الشام، ممكن تحطي مرقة دجاج وممكن تحطي فصين توم، هيغيروا معاكي الطعم كله. لكن انا النهاردة عامله لكم حمص الشام كما قال الكتاب، طبيعي لذيذ بطعم زمان. هنحط عليه الكمون والكزبرة والشطة على حسب رغبتك، واحلى نص ليمونة هنعصرها عليه، ونقلبه كويس وبألف هنا وشفا لحبايبنا. ولو عجبكم الفيديو بتاعي ما تنسوش تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب والكومنت،
عشان يوصل لكم كل جديد هقدمه لكم في قناتي كوكتيل ابتسام صلاح. حبايبي بحبكم كتير، هتوحشوني لحد ما اعمل لكم الفيديو الجديد. ما تنسوش بقى لايكات وشيرات وسبسكرايب واحلى كومنتات منكم. باي.